السيارة رقم 1 تويوتا كورولا مازوت موديل 2015، toutes options، فيها la clim، فيها ال jantes aluminium، فيها الزاج électrique ب4، فيها poste radio tactile، ضاربة 120,000 كيلومتر، الضريبة ديالها 700 درهم، sixième vitesse، كاينة في مدينة تطوان. الثمن ديالها 13 مليون ونص، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 بيجو 407 موديل 2008، مازوت، طوموبيل عامرة، فيها la clim، فيها ال jantes aluminium، فيها الزاج électrique ب4. الثمن ديالها 5,040,000 ريال، كاينة في الفقيه بن صالح، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 داسيا دوستر مازوت موديل 2018، ضاربة 80,000 كيلومتر، طوموبيل عامرة، فيها ال jantes aluminium، فيها الزاج électrique ب4، فيها la clim، فيها poste radio tactile، كاينة في مدينة فاس. الثمن ديالها 14,040,000 ريال، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 رونو 19 مازوت موديل 94، ديوانة 2000، طوموبيل نقية، فيها الزاج électrique، فيها ال jantes aluminium. الثمن ديالها 3,5 المليون، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 سيتروين بيرلانغو موديل 2013، مازوت، toutes options، فيها la clim، فيها ال jantes aluminium، فيها الزاج électrique، فيها poste radio tactile و double coulisse. الثمن ديالها 11 مليون، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.